يا صباح الخير، يا صباح النور، صباح الفل على الناس الكل. اخترت باش نبدا الفيديو بشوية خضار. اول حاجة قمت الصباح، تعديت للماعون اللي غسلته déjà في الليل باش نرجعه لبلاصتو. déjà عندي شوية ماعون باش نغسله، ومن بعد باش نحضر فطور الصباح. حبيتكم تبداو نهاركم معايا باش نعديو نهاير مع بعضنا ان شاء الله. كما قلت، اول حاجة نرجع الماعون اللي déjà تسقطر من البارح في الليل، غسلته نلقاه شايح تسقطر، نرجعه باش ما نقعدش نمسح، معناتها نغسلوه ونزيدو نمسحوه ونحطوه في بلاصتو. يظهر لي انا مبيتو يتسقطر خير برشا. ومن بعد باش نتعدى نغسل الماعون هذاك اللي عندي، ومن بعد نحضر فطور صباح le temps اللي فيقت الاولاد. من بعد déjà عندنا بنتي تترينا، تو باش نهزكم معايا ان شاء الله ل cité sportive باش نبداو كيف ما قلت. بالنسبة لفطور الصباح باش نحضروا العظم. راهي العظم بالنسبة للصغار حاجة لازمه على الاخر في فطور الصباح. ماذا بيكم تعطيهم كعب عظم ياكلوها مسموطه، ولا تعملوا اومليت، ولا sinon كان فما العربية حبذا، sinon السوري العاديه. كملت غسلت الماعون متاعي، حطيته يتسقطر، نظفت الكوجينة من الماء ذيك والحكاية الزايدة الموجودة. توا باش نحط الطاولة. entre-temps الحليب غليته، حطيت العظام تتسمط، قصيت الخبز. الخبز إذا كان عندكم خبز قديم تنجموا تسخنوه في ال four ولا تسخنوه على مقلة في الزبدة، sinon تستعملوا les tartines. حطيت العظم، ونحب نقول لكم راهي زينة الطاولة الصباح هي اللي تخلي الصغير يفطر، خاطر الفطور الصباح مهم. بعد ساعات نحطهم لها انا الكل، ومش مش مهم تاكل منهم الكل. المهم كي تقعد هي déjà استانست، انا بنتي استانست déjà بالطاولة الصباح، معناتها ما تحبش تشرب كاس حليب، نحط لها كاس حليب وحده ولا نحط ما تحبش. نحطهم لها انا الكل، وهي هيك تو تختار شنو باش تاكل. مش لازم كل يوم ناكلوا نفس الحاجة، نهار نعملوا شوية دراع، نهار بشاميه، نهار نعملوا كل مرة حاجه. وانا كما سبق وقلت لكم ديما عندي شوية حلو حاضرين على جنب. بالنسبة لل نحب نقول لكم على طريقتي بالنسبة للزبده والشاميه. الشامية هذاك فيه 3 كيلو، ما ناخذش كل شهرين، ناخذ que ce soit تنجموا تاخذوا شهر سطل الزبدة نتاع 34 دينار فيه 5 كيلو، شوف قد ايه باش يشدك من شهر. مارغرين انا راني نحكي مش الزبدة. Sinon بالنسبة للشاميه هذاك فيه 3 كيلو ب 33 دينار، انا خذيته من ال grossiste ية تاع الزهروني 33 دينار. الزبدة كيف كيف من ال grossiste ية تلقاوها ب 34 دينار. وهذيك طريقتي باش ما نقعدوش كل شهر معناها نشريو بالكيلو تطلع لنا اغلب برشا. لهنا بعد ما فطروا الاولاد، ولدي صغير هزيته معايا، وهذا بنتي تترينا. كما شفتوا bouchon على الاخر في ال Routix. لهنا وصلنا لل cité sportive. هو نهاير شميسة محلاه كما قاعدين تراو في الفيديو. حبيت ناخذكم هكا juste ناقصه شوية نظافة ال gazon، اما sinon ال vue محلاها والطقس محلاه. حطيت بنتي تترينا لداخل، قعدت انا وولدي لبرا، ساعات ناخذوا قهوه، ساعات نقعدوا ساعات نتشمسوا. فما برشا عباد تحط صغارها تترينا وتخرج تعمل marche، انت والطقس معناتها. البلاصة مزيانه برشا، فما برشا خضار، تنجم تجيب حتى صغيرك يلعب. بعد ما كملت بنتي، الصالة اللي بجنبنا فيها passage de grade، تفرجنا شوية ومن بعد خرجنا روحنا. هذه هي الصبحية متاعي لنهار السبت. إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو، وبسلامة.